علوان احنا هسه رايحين سبح لاوروبا، بس ما سألنا نفسنا من نوصل هناك ايش راح نسوي. هسه بس خل نوصل وشوف شلون النسوان هناك واقفات لنا على الساحل على تك رجل. قصدك نسوان اوروبا؟ ايش عبالك لعد؟ غير راح يكت لنا ارواحنا علينا كتل، بس خل نوصل وراح تشوف. وعلي شي يكت لنا ارواحنا علينا؟ شنو قابل احنا الله نديلون؟ عمي احنا العراقيين دمنا حار ومرغوبين، تعرف شنو معناه دم حار؟ لا ما اعرف. مو انت صغير بعدك، من تكبر راح تعرف. ومنين لك هاي المعلومات؟ شباب من منطقتنا سولفوا لي كل التفاصيل. يعني ذول الشباب مغتربين لو شنو؟ اي اكثرهم مغتربين بحدود سوريا، حرس مال الحدود يعني. اقول لك ترى والله تعبت، ايش وقت راح نوصل؟ ما بقى لنا شيء، ذيش سواحل اوروبا قامت تتبين، شد حيلك ما ظل شيء. ايه الحمد لله وصلنا بخير وسلامة، بس شو الساحل فارغ لعد وين النسوان؟ ذنيك انه يمكن جابوا لنا اياهن الشرطه دليفري. والله عمي زين صدق هنا الشرطه بخدمه الشعب. اخوي ابو اسماعيل قواهم الله. منو انتوا وشون جيتوا هنا؟ والله جينا سبح طال عمرك. لك غبي طال عمرك شنو؟ احنا باوروبا مو بالخليج. جيتوا سبح شلون؟ انتم مخربين لو مهربين؟ لا يا معود قول يا الله، احنا ناس من اهل الله وجيناكم لاجئين. لاجئين؟ شرطي نشوفوهم وجيبوا لي اياهم على التحقيق. قلتوا لي جيتوا سبح وطالبين اللجوء يمنا مو؟ اي والله ونريد اللجوء من هذا الزيمال خده وخدر. انتوا اصلا شنو اللي خلاكم تشردون من ديرتكم؟ شردنا من الحر سيدي. لا قصدي انتوا كنتوا مهددين بالقتل هناك شي؟ اي والله انا هسه اذا ارجع هناك راح يوذروني توذر زعبور واميت. وذولا منو مسؤولين بالحكومه؟ لا كناسين بحي العطلات. واني هم قبل فتره بقت 2 طيور منها النودي ابو تيغه، وقال لي وين ما اشوفك اصكك. يعني طلعتوا ما ملاحقين سياسيا ولا مهددين بالقتل وتريدون لجوء؟ سيدي ترى زعبور واميت اكبر سرسريه وما ينجرعون، ايدهم والقامه. حتى هالنودي ابو تيغه يذبح ابوه وما على مود طيوره. بهالحاله ما نقدر نعطيكم لجوء ولازم نرجعكم لوطنكم، الا اذا شنو؟ الا اذا انتم مهددين مجتمعيا. شلون يعني فهمنا؟ المهدد مجتمعيا مثلا المثلي. بس هاي عمي اني مثلك ونص. والله اني هم. يلا باشروا. شن باشر شن نسوي يعني؟ اني سألتكم قلت لكم منو بيكم مثلي، اثنيناتكم قلتم احنا، وهسه جبناكم هنا حتى نتأكد. غير بالاول تجيبون لنا ملابس مال شرطة يلا. لا يا ملاعين، انتوا طلعتوا واصلين مرحلة ومتعمقين بالشغلة وما تقدرون تسووها الا بكوز بلاي. واهم شي تجيبونا مسدسات بعد. وش تسوون بالمسدسات؟ لعد مو تريدنا نصير مثلك شرطة، وينك وشرطي بدون مسدس؟ شنو هو؟ دقيقة خلوا اني هم اشوف. زين بعدهم ما بادين. لك هذا مو جعفر شوق؟ والله هو. ولك هسه يلا طخت عندي وفهمت السالفة. شنو ايش فهمت؟ لك ذولا عبالهم احنا من ذولاك الجماعة. يا جماعة ذولا اللي داقين العلم مالتهم ورانا. لا يا الكعبة، وانا صار لي ساعة عبال العلم مال برشلونة. يلا ايش منتظرين؟ ابدوا اني متحمس. خايب ما تنشب انت الثاني متحمس ابو راس. عمي ترى احنا مو هيجي وكنا فاهمين السالفة غلط. يلا جيتوا بالبحر وارجعوا منين ما جيتوا. يا هلا بينا سيدي، وين تريدون ترجعونا؟ انتوا لا مهددين ولا مثليين، بعد على شنو نعطيكم لجوء؟ علوان انا عندي فكرة ينطونا بيها لجوء. وشنو هي فكرتك؟ ذولا عندهم قانون، اي واحد يدعي انه اي شيء مثلا حيوان او نبات او يده مال هاون، اي شيء يدعيه هم قبل يصدقون به وما حد يناقشه ويشكك بكلامه. وهذا بشنو راح يفيدنا؟ راح نقول لهم احنا حيوانات ومضطهديننا بالعراق. والله خوش فكرة. سيدي احنا نحس نفسنا حيوانات وهناك ببلد انطهدونا من عرفوا بهالشي. يعني يا حيوان بالضبط؟ انا احس نفسي مطي اجل سامع. ومن اضطهدك هناك؟ جهال المحلة واصحاب المطاعم. وانت الثاني شو تحس نفسك يا حيوان؟ والله صراحة انا احس نفسي صرصر. يعني هم مضطهد هناك؟ والله وداعتك النسوان يخافن مني وزلمهن يصيرون رامبو براسي ودق بالنعل. هسه بعد لازم تعبرون عن ميولكم كمطي وصرصر قدام العالم. سيدي يعني انت ما تشوفها زحمة شوية؟ وليش زحمة؟ وينك واحد يستحي من انتماءاته؟ ومن تصورونا راح تطلعونا بالتلفزيون والناس كلها راح تشوفنا مو؟ طبعا. لا تخلي تولي هاي السالفة وان على ابو خيرها. تعال علوان على الاقل اشلع لي هاي الشوارب. شلون اشلعها وانت اللي زقت لي اياها بجسد دقلي؟
هسه بعد ما ظلت لكم حجة ولازم ترجعون لأهاليكم. الله لا ينطق علوان، انا كنت راضي بسالفة الصرصر وانت خربتها علينا. سيادة الضابط انطونا مهلة 3 ايام، واذا ما استحقينا اللجوء عودوا طردونا. شنو لك شكو جوا راسك؟ ما عليك، انت شوف شلون راح احلها. اذا بالك تسوينا من جماعة الالوان فمن هسه اقول لك انا راح اخذ دور خوسه وانت هذا الثاني خوش. خايب ولي. شوف، احنا الطريقة الوحيدة اللي نقدر نحصل بيها لجوء هي لازم يجينا تهديد قوي صوت وصورة. شلون يعني ما افتهمت؟ اها، طلع موبايلك وصورني، راح نسوي بث مباشر على التيك توك ونستفز الشيعة او السنة، واكيد راح يطلع لنا واحد ويهددنا ونحصل لجوء هنا. يا ابويا منين جت لك هاي الفكرة الجهنمية؟ غير اني ابو الافكار. هسه بيمن نبدي بالسنة يلا. ها فتحت بث؟ اي يلا فتحت. هلا بالسنة قادمون يا بزيبز، ويعني 4 إرهاب. ويلي يابا وينكم؟ يلا اتصلوا بي خلي ارزلكم شوية. اها هذا اول اتصال. الو من وياي؟ أنا حذيفة. ها حذيفة بشرني راح تدز لي عبوة سفري مو؟ والله ما تستحي على عمرك، العالم وين وصلت وانت بعدك تدور طائفية؟ تروح الله يهديك روح. ها هيك يعني؟ علوان حول عالشيعة بسرعة حول. ويلي يابا الشيعة، يعني السدة والبطة، يعني صك على البارد، سفرة سفور أجر وثواب يابا. وهذا اتصالي جاني. الو ها شلونك؟ من وياي؟ أنا اسمي باقر. قال انا خرب لنا، قال انا. أقول لك بشرفك عيد هاي مال سفرة سفور، أنا وجماعتي قاعدين وخربنا ضحك عليك. لك دي روح خرباني ضحك عليه. ادري هم الشيعة والسنة على حظنا هيك صاروا وريحية لو شنو، سد البث من انا على ابو هيك حظ. هاي هم ما دبرت شو نسوي هسه؟ ما بقت غير شغلة واحدة نسويها، ووراها اللجوء والجنسية راح يجيبون لنا اياها لحد هنا. اليوم تدرون ايش راح اسوي على البث المباشر؟ راح احرق القرآن وشي يصير خليه يصير. لك اسلم شوف التعليقات على البث كلهم يلعنونك ويهددونك بالقتل. خلي يهددون، انا ما يهمني، اليوم احرقه يعني احرقه. لحظة علوان لا تسويها. جماعة حي العطلات، هاي ايش جابكم هنا؟ اجينا حتى نمنعك عن هاي الخطوة الغبية. وفوش عليكم به، هو انسان ودا يعبر عن رأيه بحرية. خلي تولوا هاي سالفة حرية الرأي بعد ما ننخدع بيها. انتم معاييركم مزدوجة وما تمشي علينا بعد. احنا معاييرنا مزدوجة شلون بالله؟ لما الواحد يحرق الكتب الدينية هذا تصفقوا له وتسموها حرية تعبير، بس من يريد يحرق العلم او الالوان او ينكر المحرقة تقبلون؟ لا ذني خط احمر. خلص بعد لا تحكي بحرية الرأي. وانت علوان، انت اذا سويت هاي الشغلة صح راح تحصل لجوء، بس راح تعيش طول حياتك خايف وتتلفت وتمشي. تسوى هاي؟ اها شوف وش لقيت، اموت على رب برشلونة. إذا عجبكم الفيديو لا تنسون تدوسون لايك وتشتركون بالقناة وتفعلون الجرس حتى يوصلكم كل شي جديد.